السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. يقدم الآن حضرة أمير المؤمنين ترجمة الآيات الكريمة التي قرأها على مسامع الحضور. ثم يستهل حضرته الخطبة ويقول: نحمد الله سبحانه وتعالى على أنه وفقنا لبناء أول مسجد في هذه المدينة اليوم، حيث يتم افتتاحه رسميا. ومعروف أن افتتاح المباني التي تشيد لتحقيق الأهداف المادية الدنيوية يتم الاحتفال بها ماديا بحسب التقاليد السائدة في هذه البلاد خاصة وفي سائر البلاد عموما. ويصدر الإعلان أننا سنجني منها كذا وكذا من الفوائد والأرباح. أما المساجد المسجد تحديدا فحين نبنيه ونفتتحه نضع في الحسبان ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى، ويجب أن يكون هدفنا الوحيد وغايتنا المتوخاة من بناء بيت الله هذا أن ننال رضوان الله سبحانه وتعالى. ولنيل هذا المرام لا بد من العمل بكل ما أمرنا به عز وجل. وأول واجب فرض علينا هو أن نؤدي حق عبادته بأسلوب علمنا إياه. في الآية التي تلوتها عليكم وقد سمعتم ترجمتها أيضا قد
أخبرنا عن الهدف الذي يجب أن يضعه بناة المساجد في الحسبان، أو بتعبير آخر الذين يؤدون حق بناء المساجد. فهم أولئك الذين يهمهم عمران المساجد والاعتناء بنظافتها، وهم الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر. من المعلوم أن الجميع يدعون بألسنتهم أنهم يؤمنون بالله واليوم الآخر، لكن الله سبحانه وتعالى يقول أنه لا بد من إظهار ذلك من خلال العمل أيضا، ولا يتم ذلك إلا بإقامة الصلاة عمليا. وهنا يبرز التساؤل عن ماهية إقامة الصلاة وكيفية تحقيق ذلك عمليا، أو كيف يمكن أن نقيم الصلاة. فالعمل بإقامة الصلاة يتم أولا بأدائها جماعة، وبالحفاظ على التركيز والانتباه في الصلاة ثانيا، وهذا ما نجده في هدي المسيح الموعود عليه السلام وتفسيره. فالذين يقيمون الصلاة في الحقيقة هم أولئك الذين يداومون على أداء الصلاة جماعة، ويصلون محافظين على الانتباه الكلي إلى الله سبحانه وتعالى وحده، والذين يدعون الله ويستغفرونه في الصلاة ويحافظون على انتباههم، وإذا اختل تفكيرهم أو توجههم إلى الله أو وجهوه إلى الله تعالى من جديد. ويمكن أن يفحص كل واحد منا نفسه إلى أي مدى يسعى للوصول إلى هذا المعيار لإقامة الصلاة. إن غالبية سكان هذا العالم المادي لا تهتم بأداء الصلاة جماعة أصلا، وإذا جاءوا إلى المسجد فلا يحافظون على التركيز الذي هو حق الصلاة، لا في الفرائض ولا في السنن. إذا كانت هذه حالنا فيمكن أن نقدر مستوانا، أن نعد من أولئك الذين وصفهم الله بأنهم يعمرون مساجد الله ويؤدون حقها أم لا. ثم قال سبحانه وتعالى: إنهم يؤتون الزكاة ويضحون بأموالهم من أجل الدين وتحسين أوضاع خلق الله أيضا وتأدية حقوقه. ثم قال الله سبحانه وتعالى: إنهم لا يخشون إلا الله وإنما يخافون أن يسخط الله عليهم بسبب أي عمل لهم، فيحرموا من حبه سبحانه وتعالى. وينجزون أعمالهم بحسب ما وجهنا الله إليه، ويضعون في الحسبان كل حين ما أمر الله بأن يقوم به هؤلاء تحديدا في القرآن الكريم للمسلم الحقيقي. فالمسؤولية التي ألقيت على المسلم المؤمن ليست هينة بسيطة. وبعد بناء هذا المسجد قد تزايدت مسؤوليات مرتاديه والمنتسبين إليه أكثر بكثير مما سبق. عليكم أن تؤدوا حق الله سبحانه وتعالى وحق خلقه أيضا، وعندئذ ستعدون في نظر الله من الذين يهتدون والذين ينظر الله إليهم بحب.
فقد قال الله سبحانه وتعالى في الآية السابقة أنه لا يحق للمشركين أن يبنوا المساجد أو يعمروها، لأن قلوبهم عامرة بغير الله، فالذي يكون قلبه عامرا بغير الله تعالى لا يستطيع أن يؤدي حق الله ولا حق خلقه. وللشرك أيضا أنواع، وفي هذا الصدد قال سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في موضع: إن للشرك أنواعا، فالشرك الجلي المعروف أن يتخذ المرء إنسانا أو حجرا أو جمادات أو القوى أو المعبودات الخيالية إلها. وصحيح أن هذا الشرك أيضا موجود في العالم في الظاهر، لكن العقول في عصر الاستنارة والعلم هذا بدأت تكره هذا النوع من الشرك. أي صحيح أن هذا الشرك موجود في العالم، إلا أن التعليم قد جعل الإنسان يدرك أن هذه الأصنام من الحجر لا تقدر على نفعه شيئا، الأمر الذي لا يقبله عقله أصلا. ولكن قال عليه الصلاة والسلام: هناك نوع آخر للشرك الذي يؤثر خفية مثل السم، وهو يتزايد كثيرا في هذا الزمن، وهو عدم التوكل على الله تعالى وعدم الثقة به سبحانه وتعالى. وقد شرح المسيح الموعود عليه السلام ذلك بأن المرء يتوكل على أشياء أخرى أكثر من توكله على الله، ويهتم أكثر بوظيفته وتجارته وأشغاله الدنيوية، لذا لا يتوجه إلى الصلوات وعمران المساجد. فعلينا أن ندعو الله تعالى ونسأله بكل تواضع أن يا رب اجعلني مؤمنا كاملا، لأن ذلك منوط بفضل الله تعالى، ولا يمكن للمرء أن يصبح مؤمنا كاملا إلا بدعائه إياه سبحانه وتعالى. فلا ينبغي أن نفرح بأننا بنينا مسجدا جميلا في مدينة فيلادلفيا، بل حين نأتي إلى حضرة الله تعالى مؤدين حق المسجد نسمع أن هؤلاء الناس هم الذين بنوا مساجد لله تعالى وسعوا لأداء حقها، فمثل هؤلاء يعدون من المهتدين وممن رضي الله عنهم. لذا ينبغي أن نسعى لإيجاد هذا التفكير لدينا، وإذا كان هذا تفكيرنا وسعينا لذلك سنشعر ببركات هذا المسجد وأفضاله في هذه الدنيا، وسيتعلق أولادنا وأجيالنا القادمة أيضا بالدين، وسنتمكن من نشر رسالة الله تعالى في هذه المنطقة وهذه المدينة، وسنقيم وحدانية الله تعالى في العالم، وسنرفع راية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه. بين المسيح الموعود عليه السلام أحد أهداف بناء المساجد، وهو أنكم لو تريدون نشر تعليم الإسلام الحقيقي وتبليغ دعوته في منطقة ما فعليكم أن تبنوا فيها مسجدا. وقال عليه السلام أيضا: إن جماعتنا تحتاج إلى مساجد كثيرة في هذا الوقت، والمسجد يكون بيتا لله. فاعلموا أن القرية أو المدينة التي بني فيها مسجد الجماعة وضع فيها أساس رقي الجماعة، وإذا كان عدد المسلمين في قرية أو مدينة ما قليلا
أو لم يكن فيها مسلمون قط وأردتم ازدهار الإسلام فيها، فعليكم أن تبنوا فيها مسجدا، وسيجذب الله تعالى بنفسه مسلمين، ولكن يشترط أن يبنى المسجد بنية خالصة، أي يجب أن يكون بناء المسجد بإخلاص وليس رياء. ثم يضيف حضرة المسيح الموعود عليه السلام ويقول: ويكون هذا لوجه الله فقط، أي يكون عمران المسجد لوجه الله فقط، فلا يكون فيه أي دخل لأهواء النفس أو لأي شر أبدا، حينها سيباركه الله تعالى. ينبغي أن نضع أمام أعيننا دوما أننا نبني المسجد، ونقدم لذلك تضحيات مالية أيضا، فلا ينبغي أن يكون في ذلك رياء، بل يجب أن تكون نيتنا أننا بعد بناء المسجد سنؤدي حق العبادة، وستكون أجيالنا القادمة مصونة ومرتبطة بالدين. باختصار، هناك مسؤولية أخرى على عاتق الأحمديين المحليين مع بناء هذا المسجد وعمرانه، وهي أن يجعلوه وسيلة لتبليغ الإسلام. يقال إن في هذه المدينة 47 مسجدا ومركزا للصلاة للمسلمين، ولكن المسجد الأول الذي بني رسميا هنا هو هذا المسجد. ولما بني هذا البناء في صورة المسجد في هذه المدينة، فلا يقصد من ذلك إخبار الناس بأن مسجد المسلمين يكون بهذا الشكل، بل هو لإظهار تعليم الإسلام الجميل والآمن على العالم بشكله الصحيح. إننا نبلغ رسالة الإسلام الحقيقية بالدعوات والعبادات، والآن سننشرها بقوة أكثر من خلال أسوتنا العملية، وبإراءتنا النموذج العملي لتعليم الإسلام في هذه المنطقة. سنزيد عدد المسلمين الأحمديين أيضا، ولقد أخبرت أن الأحمديين يسكنون على بعد مسافات طويلة من هنا ما عدا بيتين. كنت أتحدث مع أمير الجماعة فأخبرني أن قطعة الأرض التي بني المسجد على جزء منها كبيرة، ويمكن الحصول على ترخيص لبناء البيوت هنا، فلو بنينا هنا شققا أو منازل، أو سمحنا للأحمديين أن يبنوا فيها البيوت، فيمكن أن يزداد عدد السكان قرب المسجد. أرى أن هذا المقترح جميل ولا بد من التفكير فيه، فإن كان العمل عليه ممكنا فيجب السعي لعمران الأحمديين هنا. وحين يكون السكان الأحمديون هنا ويأتون بنية عمران المسجد ولتبليغ رسالة الإسلام الجميلة، فسوف يبارك الله تعالى في هذه النية، وهذا سوف يتسبب في ازدياد عدد الأحمديين أيضا. يخبرنا تاريخنا أنه في سنة 1920 ميلادي، حين جاء الداعية المفتي محمد صادق هنا إلى أمريكا، نزل في ميناء فيلادلفيا، ولكن لم يسمح له بدخول البلد، وحبس في منزل كان فيه محتجزون آخرون أيضا. وبدعوته أسلم 15 محتجزا خلال شهرين، علما أنه إلى جانب الدعوة كانت قدوته الحسنة وتقواه وأدعيته،
فهذه الأمور ضرورية جدا إلى جانب الدعوة. يقال إنه قد انضم إلى الأحمدية ما بين 5 إلى 6 آلاف شخص هنا خلال إقامته. وكان حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه قال في حينها إنه إذا استمر الناس يبايعون بهذه السرعة فيمكن أن يبلغ عدد المبايعين 100 الآلاف خلال بضعة عقود. على أي حال هذا الهدف لم يتحقق لأسباب وظروف لا نعرفها، أو ربما هو تقصير منا، إلا أنه قد سنحت لنا الآن فرصة السعي لذلك بالعزيمة. بل الحق أن الدعوة قد وصلت إلى هنا في زمن المسيح الموعود عليه السلام، فقد تحدث حضرته عن ذلك في كتابه البراهين الأحمدية، حيث قال: كذلك هناك يوجد العديد من الغربيين في هذه البلاد الذين يثنون على هذه الجماعة ويعبرون عن مواقفهم لها ويمدحونها جدا، ويقولون إننا نصدق هذا التعليم تماما. فإن الدكتور بيكر الذي اسمه جورج بيكر أو بيغر، المقيم في رقم 404 في شارع ساسكيهانا بفيلادلفيا أمريكا، قد كتب بعد أن قرأ اسمي وذكري في مجلة Review of Religion أو مجلة مقارنة الأديان في رسالة موجهة إلى صاحب المقال المنشور في المجلة: إنني أتفق كلية مع أفكار إمامكم، لقد قدم الإسلام تماما بالصورة التي قدمه بها حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إن حضرة مفتي محمد صادق أيضا كتب في تقرير له: لقد نلت أنا العبد المتواضع كاتب هذه الرسالة نجاحات عديدة في هذه الأيام القليلة التي قضيتها هنا بعد دخول البلاد الأمريكية، رغم مواجهة مشاكل وعراقيل شديدة من قبل المسيحيين المتعصبين، والحمد لله على ذلك. ثم أضاف وكتب: في هذا الوقت قد دخل في الدين المتين 29 من السادة والسيدات مؤخرا نتيجة دعوة هذا العبد المتواضع، وأذكرهم هنا مع أسمائهم الجديدة الإسلامية. ثم ذكر تفصيلهم وكتب: المذكوران الأول والثاني وهما الدكتور جورج بيكر والسيد أحمد أندرسون، كلاهما كان يراسلانني منذ فترة، وقد أسلما منذ مدة، وهما مسلمان مخلصان، وأرى من الضروري أن يسجل اسمهما في رأس هذه القائمة. ثم كما قلت قد ذكر حضرة مفتي أسماء أناس آخرين، وكان هذا في مدينة فيلادلفيا هذه. وقد بلغني أنه قد وجدوا بعد البحث قبر الدكتور بيكر أيضا، حيث توفي عام 1918 ودفن هنا. إذن فقد جاءت الأحمدية إلى هنا في ذلك الوقت
أي قبل حوالي قرن وربع. وكما قلت آنفا، فإن الله تعالى قد وفقنا الآن لبناء مسجد جميل في هذه المدينة، ومن واجب أبناء الجماعة والداعية هنا وضع خطة للدعوة بعزيمة جديدة تساعد على نشر تعاليم الإسلام الجميلة وهذه الرسالة في كل الأطراف، لتصبح هذه المنطقة من حيث الأمن والجمال منطقة تجذب الناس لكي يسعوا ويرغبوا في الإقامة فيها. هذه المدينة هي سادس أكثر مدينة أمريكية سكانا، فإذا نشرنا رسالة الإسلام الصحيحة في هذه البلدة والمناطق المجاورة لها، فسوف يولد بين هؤلاء القوم إن شاء الله قوم يعبدون الله حقا ويعمرون المساجد ويخشون الله ويكونون من المهتدين. وكل مسجد نبنيه يشكل لنا تحديا لكي نصلح حالتنا العملية، حيث نوثق ونمتن صلتنا بالله تعالى ونقدم قدوتنا الحسنة ونحسن أوضاعنا ونفتح مجالات جديدة للدعوة. فلا تفرحوا مطمئنين بأننا قد بنينا مسجدا، لقد آمنا بالخادم الصادق لرسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا العصر، والذي كان مهمته أن يحيي الإسلام من جديد وينفخ فيه حياة جديدة ويزيل من عقول العالم كل سوء فهم إزاء الإسلام، سواء أكان قد تولد على أيدي غير المسلمين أو نتيجة التفاسير الخاطئة من قبل العلماء المزعومين. وهذا الواجب قد وقع الآن علينا نحن المؤمنين بالمسيح الموعود عليه السلام، فمن واجبنا أن نبذل كل جهودنا وكفاءاتنا لإصلاح أحوالنا، وأن نرفع عباداتنا إلى مستويات تصبح مقبولة عند الله تعالى، كما نبهنا إليها حضرة المسيح الموعود عليه السلام مرة بعد أخرى. كانت كلفة بناء هذا المسجد كما أخبرت قد بلغت حتى الآن 8,200,000 دولار، وقد دفعت الجماعة ثلثها، وسوف أذكر بقية التفصيل لاحقا. وقد دفعت الجماعة المركزية هنا جزءا منها، ولكن لا فائدة من إنفاق 8,100,000 دولار هذه إلا إذا حققنا هدف بناء هذا المسجد. إذا كان الإخوة لا يقومون قريبا من المسجد حاليا، فعلى الذين يقيمون في هذه المدينة أن يسعوا لعمران هذا المسجد بحضورهم 5 مرات وإن كان بيوتهم بعيدة. قال المسيح الموعود عليه السلام ذات مرة أن زينة المساجد ليست بالمباني بل بالمصلين الذين يصلون بالإخلاص، وإلا فتجد المساجد كلها خربة كما كانت خربة في ذلك الزمن، والتي هي عامرة اليوم، فقد جعلتها هتافات باطلة للمشائخ المزعومين المعاصرين مكانا للفساد بدلا من الأمن والسلام. ويضيف المسيح الموعود عليه السلام في موضع آخر ويقول:
إن مسجد النبي صلى الله عليه وسلم كان صغيرا، وكان سقفه من سعف النخل، وكان يقطر منه الماء عند نزول المطر، ولكن كم من أمور عظيمة تمت فيه. وإنما زينة المساجد بمصليها. ثم أضاف حضرته عليه السلام وقال: الأصل في المساجد هو أن تبنى بالتقوى، فلو عمرنا المساجد بمصلين بالإخلاص سالكين مسالك التقوى، عندها ستقبل عبادتنا، وعندها يمكن تبليغ دعوة الإسلام لغير المسلمين بصورة صحيحة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دخل مسجدنا هذا ليتعلم خيرا أو ليعلمه كان كالمجاهد في سبيل الله. إذن هذا هو الهدف الحقيقي للمؤمن. في هذه الأيام يساء إلى سمعة الإسلام ويقال بأنه يعلم الجهاد العدواني، وهناك بعض المسلمين أيضا مشتركين في هذه الإساءة، ولكن يجب على المؤمن الحقيقي أن يتعلم الحسنات والخيرات ويعمل بها ويعلمها الآخرين، وإذا فعل ذلك كان مجاهدا في سبيل الله، وهذا الجهاد واجب اليوم على الأحمديين. لقد نصحنا المسيح الموعود عليه السلام مرارا وتكرارا بكسب الحسنات وسلوك مسالك التقوى، فقد قال ذات مرة: اسمعوا هذه الوصية جيدا، إن الذين ينشئون علاقات المريدية والإخلاص معي بالانضمام إلى جماعتي، فإنما الهدف من ذلك أن يرتقوا إلى أعلى مدارج السلوك الحسن والسعادة والتقوى، ولكي لا يقترب منهم أي نوع من الفساد والشر وسوء السلوك، ولكي يتمسكوا بالصلوات الخمس، ولا يكذبوا ولا يؤذوا أحدا باللسان، ولا يرتكبوا أي نوع من السيئة، ولا يدعوا أي شر وظلم وفساد وفتنة يخطر ببالهم. باختصار، ينبغي أن يجتنبوا كل نوع من المعاصي والجرائم والمنكرات والأفعال والأقوال المنهى عنها والثوائر النفسانية والتصرفات الباطلة، ويكونوا عباد الله طيب القلوب وعديمي الشر ومتواضعين، ولا تبقى في وجودهم أي مادة سامة. ويضيف: يجب أن يكون التعاطف مع الجنس البشري هدفهم الأول، وأن يتقوا الله عز وجل ويخشوه. يجب أن يحفظوا ألسنتهم وأيديهم وأفكارهم من كل نوع من الرجس وطرق الفساد والخيانة، ويقيموا الصلوات الخمس يوميا بالالتزام، ويجب أن يجتنبوا الظلم والاعتداء والرشوة وغصب أموال الآخرين وهضم حقوقهم والتحيز والمحاباة. يوضح يقول: التحيز بغير وجه حق وغضب وغصب حقوق الآخرين خطأ كبير، ولا بد من الانتباه إلى هذا الأمر. وأخص الشباب بالذكر، ففي هذا الزمن هناك وسائل كثيرة للاشتراك في الصحبة السيئة، بما فيها وسائل التواصل الاجتماعي وما شابهها، حيث يتم الخوض بواسطتها في أحاديث سيئة، فكل هذه الأمور إنما هي صحبة سيئة، ويجب على الجميع اجتنابها. يواصل حضرته ويقول: هناك أناس كثيرون جاءوا إلى هنا من باكستان لاجئين، فعليهم أن ينتبهوا إلى هذا الموضع جيدا. يجب على الأحمديين أن لا يضعوا أمام أعينهم أفراحا ورغبات دنيوية فقط، بل يجب أن يفكروا في العالم الآخر، لأن إنعاماته ومنافعه دائمة. يقول المسيح الموعود عليه السلام في هذا الصدد: إن الله عز وجل يعد الحساب اليومي لأعمال الإنسان، وعلى الإنسان أيضا أن يحاسب نفسه. يوضح يقول:
أي يجب أن يرى ماذا فعل في يومه، هل كسب الحسنات أم اكتسب السيئات. يقول سيدنا أحمد: ويتدبر فيها إلى أي مدى تقدم في الحسنات. يوضح يقول: والتدبر في الأعمال فقط يمكن أن يقود المرء إلى كسب الحسنات. ونواصل ويقول، يرجع حضرة السيد أحمد ويقول: فيجب أن لا يستوي يوم الإنسان وأمسه، فمن استوى يومه وأمسه من ناحية التقدم في الحسنات فقد خسر. إذا كان الإنسان مؤمنا بالله إيمانا كاملا فلا يضاع أبدا. يقول حافظ من المؤمنين: يجب أن نفكر في هذا الموضوع جيدا، فما دام الله تعالى ينعم علينا فإن شكره سبحانه وتعالى واجب. فالذين نسوا حقوق الله تعالى وعباداتهم بسبب مشاغلهم الدنيوية أم هم غير منتبهين إلى العبادة كما يجب، فعليهم أن يفحصوا أنفسهم وينتبهوا إلى ما هو عهد بيعتهم وما هي أعمالهم. والذين جاءوا إلى هنا حديثا يجب أن يتذكروا أن الاستغراق في الدنيا ليس تقدما بل هو دمار، وعليهم أن يجعلوا نصب أعينهم أن يقدموا الدين على الدنيا ويؤدوا حق المساجد وحق عبادة الله تعالى. أقدم مقتبسا آخر من كلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، حيث يقول: اعلموا يقينا أنه ليس الهدف من جماعتنا أن يعيشوا كالناس الماديين العاديين ويقولوا باللسان فقط إننا ننتمي إلى هذه الجماعة، ولا يروا حاجة إلى العمل كما هي حال المسلمين لسوء الحظ، حيث إذا سألتموهم هل أنتم مسلمون قالوا الحمد لله والشكر لله، ولكن لا يصلون ولا يحترمون شعائر الله. ولكنني لا أريد منكم أن تقروا باللسان فقط دون أن تعملوا شيئا. هذه الحال متردية ولا يحبها الله، والحق أن حال الدنيا هذه قد اقتضت أن يقيمني الله تعالى لإصلاحها. فإذا كان أحد لا يصلح نفسه الآن بعد الارتباط بي ولا يطور قواه العملية بل يحسب الإقرار باللسان وحده كافيا، فكأنه يؤكد بعمله على عدم الحاجة إلى بعثته. يوضح يقول: وتطوير القوى العملية هو أداء حقوق الله وحقوق العبادات وحقوق مخلوق الله تعالى كما تقدم وذكر، وهو تبليغ رسالة الله تعالى في العالم كله. يقول حضرته يواصل: فإن كنتم تريدون أن تثبتوا بعملكم أن مجيئي كان عديم الجدوى، فما معنى إقامة العلاقة معي إذن؟ يواصل حضرة المسيح الموعود ويقول: إذا كنتم تريدون أن تنشئوا علاقاتكم معي فحققوا أهدافي ومقاصدي، ألا وهي أن تثبتوا إخلاصكم ووفاءكم في حضرة الله، واعملوا بتعليم القرآن الكريم كما عمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم. تحروا مشيئة القرآن الحقيقية واعملوا بحسبها. لا يكفي عند الله أن تقر باللسان دون أن يرافقه عمل يفيض بالنور والحماس. اعلموا يقينا أن الجماعة التي يريد الله إقامتها لا يمكن أن تعيش بدون العمل، أي لا حياة للجماعة بدون العمل. إنما الجماعة العظيمة التي بدأ إعدادها منذ زمن آدم عليه السلام ولم يأتي نبي إلا وقد أخبر عن هذه الدعوة، فعليكم فاقدروها، والمراد من قدرها أن تثبتوا بعملكم أنكم أنتم حزب أهل الحق. فهذه المهمة ليست بالسهلة، وهي بحاجة إلى الاهتمام بها بكل تركيز.
ينبغي أن نتذكر أن الدنيا وثرواتها لا تشكل ضمانا لبقاء ذرياتنا ونسلنا، إنما السعي لإقامة العلاقة مع الله تعالى من أجل نيل أفضاله تعالى ورحمته في الدارين سيكفل بقاءنا، وإن العمل بأوامره تعالى يضمن بقاءنا. وفق الله تعالى الجميع للعيش بحسب هذه النصائح، آمين. كما اعتدت لدى افتتاح أي مسجد أن أذكر بعض تفاصيله أيضا، فأقدم بعض الأمور المتعلقة بهذا المسجد أيضا. لقد اشتريت أرض هذا المسجد في سنة 2007 ميلادي، وبدأ العمل عليها بعد 6 سنوات، وتحديدا في عام 2013. ثم كانت هناك بعض العقبات، وبغض النظر عن كونها حقيقية أم غير حقيقية قد أدت إلى التأخير بحيث اكتمل بناؤه في هذه السنة. وكما أخبرت قبل قليل أن مجموع كلفته هي 8 ملايين دولار، أدت منها الجماعة المحلية في فيلادلفيا أزيد من 2000 دولار، عفوا الأرقام غير واضحة، في حين دفعت فروع الجماعة في أمريكا أزيد من هذا الرقم، وساهم المركز الوطني بقسط آخر، أي أكثر من نصف التكلفة قد تم أداؤها من قبل المركز الوطني. لقد اشتري أولا فدانان من الأرض، ثم اشتري فدان آخر، وبعد ذلك في عام 2015 قد تبرع أحد غير المسلمين لعله مسيحي بقطعة أرضية مساحتها 3/4 فدان، وكانت أرضه هذه متاخمة لأرض المسجد. كان هدفه دنيويا، إلا أنه تبرع بهذه الأرض للجماعة، والآن صارت مساحة المسجد كلها بالفنادين الكبيرة. وكما ذكرت سابقا يمكن هنا إنشاء مشروع سكني أو شقق وغيرها. تقدر مساحة الجزء المسقوف من هذا المسجد بما يزيد عن قدم مربع، وهناك بناية ذات 3 طوابق، والقبو يشتمل على مطبخ تجاري. أنشئت شقة أيضا للداعية في الطابق الثاني، والطابق الثالث يضم المكاتب والمكتبة. أما البناية الثانية التي أنشئ بها المسجد فهي أيضا ذات طابقين، فهناك قاعة كبيرة للرجال والنساء، ومساحتها 5000 قدم مربع، قسمت قسمين حيث يمكن أن يصلي ما يقارب 350 رجل و350 امرأة. وهذا الجزء من البناية يضم مراحيض للرجال والنساء كل على حدة طبعا، بالإضافة إلى بعض الأمور الضرورية الأخرى، كما أن هناك قاعة كبيرة للمناسبات المختلفة، ويمكن أن تكون صالحا لجلوس 700 شخص، ويمكن أن تصلح لبعض الألعاب أيضا، كما أن هناك بعض المكاتب للجماعة أيضا. لقد أنشئ مرآب مسقوف بالصلب لإيقاف ما يزيد عن 84 سيارة وأكثر. ندعو الله تعالى لكل أحمدي أن يحقق الهدف من إنشاء المسجد كما بين الله تعالى وقدمته أمامكم، وأن يكون هذا المسجد معلما بارزا لإيصال رسالة الإسلام الحقيقي إلى هذه المنطقة، آمين. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر